Bon voilà, donc on va voir comment créer, comment valider un formulaire d'envoi en utilisant jQuery. Donc notamment on va voir comment créer واحد l'infobulle. Donc بحال اللي عندكم في لينونسي هنايا ديال TP وهذا TP جوج jQuery. Donc l'objectif هو comment valider un formulaire مع نبين واحد l'infobulle. D'accord. بحال هنايا donc la démonstration, on va faire la démonstration بحال هكا. مثلا غادي ندير نفاليدي هنايا، نسيت واحد لو شون خاوي. دونك الا كليكيت على فاليدي شنو قال لي؟ فيي اونطري ان نون فاليد. دونك الا سيزيت لو نون باغ اكزومبل ياك درت فاليدي، دابا هذيك لانفوبيل غادي تهود لتحت ومكتوب فيها فيي اونطري ان برينون فاليد بحال هكا. داكور. هاد لانفوبيل نورمالمون في الاصل شنو هي؟ واحد لو ديف ولا واحد لو سبان اللي في الاول ما كيكونش كيبان. ها انتم في الاول ما كيكونش كيبان، فوقاش كيبان؟ حيت كنكليكي على فاليدي وتكون عندي واحد لو شو اي ني با فاليد. داكور. دونك غادي نشوفوا بالنسبه للكود اش تي ام ال بعدا شنو ندير فيه. ها انتم دونك بالنسبه للكود اش تي ام ال شنو درت هنا؟ درت ان فورمولير دونفوا ياك. دونك فورم ميثود بوست و لاكسيون فيغ لا باج اللي غادي يمشي لها باغ اكزومبل. دونك درت ان طابلو هنا باش نورغانيزي لي زيليمون ديالي باش يجيو قد. دونك لو نو ياك وحده شنو؟ واحد الانبوت تيب تكست اللي عطيتها واحد لي دي اي ان. علاش عطيتها اي دي؟ باش نسيليكسيونيها في جيكوين. داكور. مي الاغلبيه كنخدموا باش بدولار دياز، كنعطيو دي زيد دي وكنخدموا باش بالايد صافي. دونك عندي لا زون دو تكست الاولى مسميه اي دي اي ان، لا زون دو تكست الجوجه دونك مسميه اي بي ها هي، والبوطون كيمسمي اي بي صافي. لحقاش حتى هو غادي يدخل في لو تريتمون لان لاكسيون غادي نليها ليلو ياك. باش نليها ليلو غادي ندير دولار دياز اي بي بوان شنو؟ بوان كليك صافي. والبوطون كما كتشوفوا سي ان بوطون دو تيب سابميت. من بعد نرجعوا نشوفوا هذيك لانفوبيل شنو هي في الاصل. دونك لانفوبيل في الاصل هي سي ان سبان. شفتوه؟ سبان ما كتبت فيه حتى شي حاجه هنا، لاحظتوا؟ سبان خاوي. ولكن غادي عطيتكم كلاس بول ومشيت هنايا الفوق في الستيل شنو ديفينيت؟ لا بوزيسيون ابسولوت. علاش درتها ابسولوت؟ باش نتحكم فيها فين ما بغيت. باش ديك الساعه الا بغيت نحطها حدا لو نو غادي نجيبها حدا لو نو، بغيت نحطها حدا لو برينو غادي نجيبها حدا لو برينو. لان لا بوزيسيون ابسولوت انا كان في السي اس اس شنو كيمشيو معاها؟ جوج د الحوايج اللي هما شنو هما؟ توب والليفت. ها انتم الا جيت لهنا درت توب دو بوان مثلا نديرو 200 ياك، والليفت دو بوان نديرو 200 ياك. غادي نجي لهنا نكتب فيها ان ميساج. دابا في الاول غادي نكتب ان ميساج مثلا ميساج ياك. شوفوا هنا شنو غادي تعطينا. غير هنا في الجيكويري راني داير لها هنايا شوف كما كتشوفوا هنايا في الاول داير لها دولار بوان بول هايد. شنو المعنى ديال؟ راني مكاشيها. دونك الا درتها اون كومونتير شنو غادي يوقع دابا؟ شوف فين جات صافي. هادشي اللي كندير. دونك شنو غادي ندير؟ دونك كاشيتها عطيت هذاك لو ستيل. هذاك لو ستيل هو هذا هو لو ستيل ديالها في الاول. شنو درت؟ بوزيسيون ابسولوت توب والليفت ما خصنيش نفيكسي لان الا فيكسيت توب والليفت صافي غادي تبقى كتبان في بلاصه وحده. داكشي علاش انا في الاول شنو درت؟ هاد توب والليفت حيدتهم. هاد باك جراوند هذه هي الكولور ديال ديال لو نوار. داكور. ولا تكتبوا بلاك هنا. دونك بالنسبه للبادين لعبت على ايش؟ بادين ليفت والتوب. هذا الليفت هو 3 والتوب هو 7. البوردر راديوس 5 البيكسل باش يجي اروندي صافي. ولا كولور ديال لو تكست غادي تكون بيضاء. داكور. هذيك لا كولور هذيك نتاع الابيض وتكست الاين سنتر باش يجي سونطري صافي. دونك هنا شنو درت؟ كما كتشوفوا في لا فونكسيون ديال جيكويري في لو ديماراج ديال لا باج ولا في لو شارجمون هذاك لو بلوك اللي هو بوان بول كيكون مكاشف.
صافي. دابا عاد غادي نطريطي فوقاش غادي يبان فوقاش بحيث نكليكي ويكون عندي شي شون ماشي فالي. ها انتم دونك السورس د ليفينمون شكون هو ديز اي بي بوان كليك. صافي فانكشن فتحت القوس فتحت لاكولاد هنايا اوتوماتيكمون غادي نشدها فين غادي نشدها هنايا. صافي هذا هو لو تريتمون ديال لو كليك. دونك حتى لهنا بلوتو هذا كامل لو تريتمون ديال لو كليك. دابا عندي جوج د الحالات. علاش؟ لحقاش عندي جوج ديال لي زون دو تكست ياك. دونك ريكوبيريت لو كونتوني ديال كل واحد. مثلا لو نون ديكلاريتو فين فاريابل هو فار نون غوسوا شنو دولار ديز اي ان. ياك خدمت هذاك ليدي ديالو هو اي ان. لا ميثود هي بوان شنو بوان فال. في جافا سكريبت كنا كنديرو بوان فاليو. دونك هنا كنديرو بوان فال. لا ميم شوز بالنسبه للمن لو برينون درت له بوان فال. صافي. دابا الشرط باش تبان لي داك لانفو بي شنو خصو يكون اما لو نو يكون خاوي او لو برينون يكون خاوي. نتوما فو بوفي يوتيليزي ايغالمون لي روجيكس. مثلا عندك واحد لو شون ايميل ولا تليفون تقدر تخدم باش بلي روجيكس. دونك انا درت لو تيست غير على حساب لو شون خاوي ولا عامر. صافي. دونك هانتوما قلت له الا كان لو شون نو كيساوي فيد ما ديروش اسباس هنا ديروا شين فيد هكا. دونك شنو درت اول حاجه اي ان بوان فوكس. شنو الدور د هادي؟ هانتوما دابا نسيت هذا مثلا ما عمرتوش كي بوانتي فين كي بوانتي فيه. دونك بوان فوكس شنو الدور ديالها؟ هاد الكورسور هذا يبدا بوانتي. هانتوما غادي نسيزي هذا مثلا وشنو غادي ندير؟ غادي نخوي هذا. شو الكورسور فين كان في الاول؟ كان هنايا. الا كليكيت هنا شوف فين غادي يرجع. شوف فين رجع كي بوانت. داكور. دونك بوان فوكس شنو الدور ديال بوان فوكس؟ هي هذاك الكورسور يبدا بوانتي فيه. داكور. دابا شنو درت؟ دابا خصني نحدد لي بوزيسيون توب والليفت. لحقاش هذيك لانفوبي راه كتبع شنو؟ كتبع لا زون اللي ماشي فاليد. دونك هانتوما شنو درت انا؟ ديكلاريت جوج فاريابل بي توب و بي ليفت. بي توب زعما هي لا بوزيسيون من التوب و بي ليفت هي لا بوزيسيون ديال الشمال. دونك هذاك الشيء غادي يخدم مع داك لا زون ديال من لا زون دو تكست خصها تجي حداها. دونك باش نجبد انا الاحداثيات نتاع داك لا زون دو تكست عندي اون ميثود في الجي كويري. دونك الا بغيت نجبد لا بوزيسيون توب ديالها شنو كندير؟ كنسيليكسيوني ها هي. صافي شفتوها؟ لا ميثود هي بوان اوفست بوان شنو بوان توب. علاش زدت 10 هنايا؟ باش ما تجيش لاصقه لها. شوف الا ما درتش 10 شوفوا معايا مزيان شنو غادي تجي لاصقه من الفوق. هانتوما شتي جات حداها هنا لاصقه الطوب جايه قدها هنا. لاحظتوا داكشي علاش ديكاليتها بواحد 10 باش تهود ب10 لتحت. دونك الا درت هنا بلس 10 هانتوما بلس 10 ولا 20 اللي بغيتو نتوما على حساب نتوما كيفاش بغيتوها تجي. هانتوما شفتوها هي ديكالات هنايا شويه. صافي. زيد شنو درت عاوتاني بوزيسيون ليفت. شنو درت؟ سيليكسيونيت لو بلوك بوان شنو بوان اوفسيت. دابا شنو بوان شنو بوان ليفت. وزدت واحد 140 لان الا خليتها خاويه شوفوا معايا مزيان ما غاديش تجي باينه غادي تجي من فوقها. ها انتم شفتوا فين جات من فوقها. داكشي علاش ديكاليتها بواحد 140 ولا شحال ما بغيت. صافي. دابا هذاك لو بو الا حيدت هانتوما الا حيدت هادي شو كي غادي يطلع؟ شو كيطلع؟ خصني نكتب فيه ان ميساج. هذاك لو ميساج il va changer. دونك شفنا في لا ميثود في جي كويري شنو هي بوان تكست او لا بوان اش تي ام ال. داكور. صافي. دونك هنايا عاوتاني درت دولار بوان بول بوان 16. شنو عطيتها في لا بوزيسيون توب؟ شحال عطيتها؟ بي توب. صافي. ما عطيتش اون فالور هنايا عطيت بي توب. شنو هي بي توب؟ هي هادي. صافي. عاوتاني ليفت شنو عطيت؟ بي ليفت. لاحظتوا الا كان فاريابل ما كنديروش هاد الجوج ديال من. صافي. كنديروش هادوك الجوج ديال.
ومن بعد باش يبان لو بلوك شنو درت له بالبوان شنو بوان شو داكور. شنو باش خدمت بوان هايد وبوان شو. واللي جديد في هاد لا ميثود هي هاد اوفست بوان توب اوفست بوان ليفت. علاش؟ لحقاش البلاصه ديالها غادي تبدا تتبع داك لو بلوك. هذا الاف ديال من هذا ديال لونو. وديما ما تنساوش هاد ريتيرن فولس بحيث يكون عندكم ان بوطون سابميت باش ما يسابميتيش. الا ما درتيش هاد ريتيرن فولس غادي يمشي ما غاديش يدير كاع لو تريت، غادي يدوز ديريكتومون لهاد لو بلوك. ها انتم نحيد هاد الثمن هذا. ها انت شنو غادي يوقع؟ راه دار لونفوا شفتوه الا في ان سابميت. دونك الا ما بغيتوش يدير سابميت ديما ديروا واحد الريتيرن فولس في الاخر باش ما يسابميتيش. واش تفهمنا؟ لان بحيث كدير بوطون سابميت راه لي تريتمون سيرفور كيغلبوا على لي تريتمون كليون. بحيث غادي ندير اونفوايي راه ما غاديش يبان لك داك لو تريتمون سيرفور لان البوست راه سبقت. دونك الا بغيت نحيد هذه القضيه كديروا هاد ريتيرن فولس باش ما يديرش ان سابميت. دونك شحال ما كان عندكم مشون غادي ديروا نفس القضيه. دونك هذه هي ليدي باش داك لانفوبيل غادي تبدا تطلع فين ما بغيت. بيان سور هذيك لانفوبيل كيما شفتوا هنايا انا درتها شويه ماشي مستيليه مزيان. ها انتم شفتوا كي دايره. نتوما فو بوفي تروفي ميو. تقدر مثلا تصاوب اون ايماج تعطيها واحد لاريير بلون اللي فيها واحد التقنيته بحال هكا بحال اللي كي كتجبروا خارجه فيها واحد الليل بحال هكا. دونك هذيك سيت اون ايماج في لاريير بلون تقدروا تيليشارجيوها اوليو باش ديروا شنو اوليو باش ديروا في الستيل كيما درت انا هنايا باك جراوند وعطيت كولر عطيو ايماج نتوما داكور. ايماج اللي عندها داك اللعيبه بحال هكا غادي تبان لك داك الانفوبيو. دونك هنايا لاستو شنو هي هاد القضيه ديال كتريكوبيري داك لا بوزيسيون ديال لو بلوك وزدت عليها شي حاجه باش ما تجيش جوست لاصقه على لو بلوك صافي.